السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم اخوكم علي من قناة اكس اكس، مستر علي راش اكس اكس او مستر علي. اللهم صل على سيدنا محمد دائما وابدا. رجعنا بحلقة جديدة من Clash of Clans، الحلقة سلسلة اختر رقم. الحلقة وصلنا الحلقة 10 يا حبيبي، الحمد لله. يعني كان في مشاركة بالسلسلة وهي الحلقة 10. ف yep، مجهز بالجيش 28 منطاد، 30 minion، وبالمشروبات مثل العادة 2 9 12، والملك والملكة صاحيين. وكمان القرية وصلناها level 80 الحمد لله. طبعا ما معي موارد والعمال كلهم فاضي لانه يعني كله دراسة، يعني يا دوب عم بفتح، ما عم بحسن افتح طاولة على القرية، يعني يا دوب عم بحسن افتح كل يوم انزل مقطع يعني. فما بعرف شو راح اطور، ما اطور، ما معي شي. ان شاء الله بصمت كمان اطور ال minion level 3. ف yep، خلينا ناخد comment. وال comment محمد الشمراني رقم 6 عجين. لا بعرف عشان ايه رقم 6، عشان رقم 6 مدري احس فيه بركة. امزح يا رب اطلع في المقطع ده. yep طيب، خلينا نختار رقم 6. ف yep خلينا نبدأ. يا رب يطلعنا قرية كويسة. هلا بدي dark، هلا ان شاء الله هيك حطت يعني انه اصمت dark. ف yep خلينا نبدأ. هذا رقم 1. اوه لا بس صعب، في عنده inferno، طل الصواريخ كلها في النص، مستحيل. وال X-Bow فوق. ف yep هذا رقم 2. ابوه يا الله والله اشكرك. اوه كم والله كلهم معهم dark. هذا رقم 3، هذا رقم 4، هذا اوه حتى هذا معه. هذا 5. يا رب يطلع هذا معه dark، بسم الله. هذا رقم 6. ايه اكلنا هوا. للأسف يعني راح أسحب على القرية، لأنه يعني الهجوم على الفاضي، راح تكون الحلقة بايخة. يعني عنده inferno، شو بدي أسوي، بدي أسوي معه هان؟ فآسف بسحب وبرجع بعيد، لأنه عنده inferno، يعني راح تكون الحلقة هيك بايخة. يعني هيك شو يعني عم بهجم على واحد عنده inferno، راح أخسر يعني. فبرجع بعيد. رقم 6، هذا رقم 1، هذا 2. انه هيك بدنا واحد هيك عنده موارد، يعني هيك تكون الحلقة حلوة. هذا 3، ايه، وهاد رقم 4. يا محمد يا الله، ابي اسحب، بدي اسحب، بدي اسحب. طلشت عنده موارد. مشكلة صاحب ال comment بزعل. يا الله والله بدي اسحب. طيب خلاص انا عندي حل، بسحب والحلقة بهجم هجمة تانية وبهي. بس ان شاء الله ان شاء الله يعني ما يزعل صاحب ال comment. فبهجم وبهجم الهجمة التانية على ال comment. yep يعني ما احد اي واحد يحط حاله محلي، ما يحسن يقاوم هالموارد هي. اطلع يكلا لقلتش، ما في عنده clan. يعني هذا غنيمة اجت لي. ف yep شوف شو عنده، شوفوا. بحط هاد هون. يعني اي واحد حدا يحط حاله محلي رح يعمل نفس الشي. فانا حتى هو الحالتين انا راح اسحب، لانه حتكون هيك حلقة بايخة comment واحد. فما بحب هيك يكون هيك انزل اي شي هيك، بس المهم انزل. شو هاد؟ انزل هاد هون واعطي تسريع هون يا حبيبي، روح. yep خلينا نحط هاد هون. خلينا نحط هاد الملك الأهبل. لك لا تسحب يا سحب سحب. اوه تا تا تا. الحمد لله حطه. شوفوا موارد يا حبيبي، موارد. خالص. هيك احسن، ما راح تكون حلقة بايخة بدي اخذ command واحد واحد. فاقدر كمان هاد ما بعرف انه ما بعرف ما مستحيل احصل شي يعني. خلاص ما راح احصل هيك كم هون. ها 900 dark 160,000، يعني هجمة خرافية. 50,000 بونص كمان شغلة. شوف صار معي 9000، ما بقي شوي. ف عشان صاحب ال comment ما يزعل بجهز جيش، بجهز الجيش نفسه وبرجع لكم. طيب جهزت نفس الجيش، هو 8 نفسه. والمشروبات في واحد ما صار فجهز بس 3 دم. والملك والملكة صاحيين. ف yep خلينا نهجم هلا على مع صاحب ال comment يعني. هلا ف yep بسم الله. هلا هذا رقم واحد، يعني قصدي رقم ال comment. هذا 2. المرة القرية ضعيفة أوي راح أهجم عليه. هذا رقم 3. طبعا انه لو هجمت هيك على اداء القوي يعني كانت الحلقة هيك بايخة، يعني شو ما راح يكون الحلقة هيك دقيقتين 3 وبايخة، يعني هجمة بايخة. هذا رقم 4. فهيك بهجم هجمة حرة هيك. وهذا 5، ويا رب هذا 6. يلا يا رب يطلع واحد كويس. يلا ويدور ويدور. يلا يلا يلا. ايه ايه حلو، في نفطها الحمد لله، في نفط. طلع ما عنده غير inferno، بس انا هيك ماني معدي كلي. طيب خليني انزل من تحت ولا من فوق؟ والله ما بدي اخاطر، خليني اخذ القرية من تحت، اخذ ال dark واطلع. يلا يا رب نسحب ال clan يا حبيبي. لا ما شفت البرجين archer. ايوه هيك. الله ما في clan حدا. يلا يا رب ننزل بهذا الشكل. اعطيهم واحد دم، واحد دم، وادخل يا حبيبي. طيب هلا ال minion، خلينا ننزل ملكة هون، خليها تشيل. يلا ايوه موقع استراتيجي هون. يلا ادخل يا حبيبي، ادخل. اقول لك حط الملك هون، خليه عشان ما يسحب. هلا نزل minion، نزل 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 كمان كمان كمان. ايوه بهذا الشكل. هلا المناطيد ما عاد لنا شغل معهم، رح يموتوا لانه طلع هذا ال inferno. Yep نحن ناخذ town hall. الملكة، الملكة بتقدر تاخذ town hall، بس سحبت الملكة. او الملك، الملك، شوف الملك. روح يا ملك، اعطي خاصية الملكة وبس. ضل شي ناخده، ضل شي ناخده بس، ما ضل شي، ما اعتقد راح اخذ شي. خلص هاد هجمتين ويعني شي حلو يعني. هون 800 والبونس 200 ألف. كويس، هجمة حلوة. طبعا ما قلت لكم هجمت أول شي هجمة حرة هيك مشان إنه ما تصير حلقة بايخة هيك بدقيقتين، فهيك يعني الحلقة بتصير بايخة. ف yep هون وصلنا نهاية الحلقة. لا تحرمونا من like، من subscribe. كما كان معكم من قناة XX مستر علي رش. السلام عليكم.